رجعنا فيديو جديد. دلوقتي هعلمكم ازاي تعملوا طياره تكلفه قليله جدا. اول حاجه هنحتاجها اللي هو المروحه دي، تاخد من اي طياره قديمه اهي. بطاريه دي بتبقى بصراحه انا واخدها من ايربودز بتسمعها بلوتوث، ممكن تاخدها من عربيه برضو اي حاجه زي الموتور ده 3.6 فولت. ودي اهي الشريحه دي بتاعت الريموت ده، دي واخدها من عربيه بريموت قديمه اهو. ده كده اهو طالع منه طرفين، وده توصل ببطاريه هنا بتاعت ريموت باينه تمام. طبعا انا لاحم سلك هنا وعامل سلوك عشان اركب بطاريه، عشان ما كانش بتركب في البطاريه دي، كان بتركب بطاريه شحن تمام. تعالوا بقى نلم حاجه ونشوف نبدا حاجه. هنبدا اهو كده. اول حاجه هنبداها بطاريه فيها طرفين اهو، طرف سالب وطرف موجب. هناخد السالب ده مع موجب اللي في الموتور او السالب، يعني ناخد اي طرف مع السالب ده كده. المفروض اصلا الشريحه دي فيها 4 اطراف، بس انا مطلع منها طرفين بس عشان التوصيله تبقى سهله اهو كده. بنوصل الطرف اهو، في طرف ابيض انا لحمه وطرف اسود، المفروض هنا في طرف احمر واسود تاني بتوع البطاريه، بس انا شايلهم وهنلحمهم هنا كده على طول. يعني نلحم دول هنا كده بتوع البطاريه، نلحمهم هنا على طول، وناخد طرف من هنا. طب بصوا مش احنا وصلنا دول كده اهو. هناخد الطرفين دول، طرف مع الشريحه كده، طرف مع الشريحه، وطرف مع الشريحه اللي هو الطرف التاني اللي طالع منها كده. وهناخد الطرفين من بتوع البطاريه اللي هو ده وده. سلك خلع سهل. ناخد الطرف بتاع البطاريه اللي هو ده وده اللي هو السالب والموجب، هنحطهم هنا اللي هو الحته دي الحته دي، الاتنين دول السالب والموجب تمام. نلحمهم ونرجع اهو يا جدعان كده. بعد ما لحمناهم اهو، من هنا لحمنا فرده هنا وفرده السودا اهي اهي لحمنا تمام كده. دي التوصيله خلصت. نيجي بقى على مرحله العزل. نعزل كل حاجه، ممكن نعزلها بشريط لحام او بلزق سوليتيب صغير، شريط لحام ولزق سوليتيب تمام. بس انا هنا عايزها بلزق سوليتيب عشان هيبقى اسرع معايا ماشي. ناخد حته كده ونقطعها. اول حاجه هنعملها نلزق نشيك على طرف الطروف، يعني اللي هي في الشريحه لو في اطراف اهي هاخد عليها كده اهي. يبقى انا كده ثبت الطروف عشان ما تخلعش من هنا كده. هيجي بقى فاضل 3 اطراف، طرف طالع من الموتور، طرفين الموتور وطرف من البطاريه. هخلع برده كده، هقطعها، الحم الطرف اللي طالع من الموتور اهو كده، والطرف اللي طالع التاني من الموتور اهو هضمه كده تحت عشان السلكه ما ياخدش معايا مساحه، بس يعني مساحه لما اجي الم كله على بعض تمام اهو كده. هيبقى فاضل طرف واحد من البطاريه نعزله كده اهي. يعني ما قلتلكش لو انت عندك شريط لحام اعمل بيه عادي، انما انا بالنسبه لي بفضل في الحاجات دي اللزق ده احسن، فاهمني. دي كده التوصيله اهي كده خلصت اهي التوصيله. ده الترانزستور اللي مربوط باللنده اللي احنا مركبينها هنا بتاعت الريموت. دي لنده بدل اللي هو السلك ده، يعني كان بيبقى فيه سلك هنا زي ده اتمدد كده من هنا، فاحنا بنستبدله بلنده نفس رقم الترانزستور. ده ترانزستور 304، نستبدله بلنده زي ده عشان الاتنين يبقوا متصلين ببعض تمام. دي كده التوصيل، ده كده ريموت كده. دلوقتي نيجي بقى على الحته دي، نيجي على الحته في تروس هنا، عارف الكاميرا جايبها ولا لا اهي. المفروض التروس دي الموتور بيخش هنا بيطلع من هنا على التروس. يلا تعالى خلينا كده نركبه واحده واحده اهو كده كده اهو. السن طلع اهو، المفروض ده كده يلف التروس يلف كده تمام. تعالى نركب المروحه دي برده هي بتركب وبتخلع وبتركب عادي ماشي. ممكن انا بقى لو عندك جسم طياره، يعني انا هجيب جسم طياره دلوقتي، يعني جسم طياره كان قديم وهثبت، هلزق دول كده واثبتهم فيه. نرجع بعد ما نثبتهم يا جدعان. يلا جدعان اهو كده كده. بعد ما رجعنا لزقنا البتاع بالشمع اهو. ده كده جسم طياره صغير جدا، انا هحشر حاجه جوه طلع
كونفورم هنا كده عشان اطلع الترانزستور عشان الريموت، واللاند تبقى هنا. في هنا زرار باور اللي هو ده، اللاند تبقى هنا اهي. في هنا زرار باور، في هنا انا عامل برضو حته بالقطر عشان الشحن الوصله اهي، وصلة شاحن رفيع اهو، وصلة شاحن رفيع اللي هو التليفونات المزراير دي اهو، موصلها في USB وبتتشحن من هنا كده اهو، من هنا كده حط دي كده اهي تمام اهي، مكان المدخل. حلو. نيجي بقى عشان نثبت الحته دي كويس، ناخد حته شريط لحام تمام، قطعناها كده، نجيب حته نلزقها ورا كده. ثواني نعمل حته كده، نقفل بقى الجنب اهي، قفلنا بقى الجنب كده خالص تمام، وهنلف حته عليها كده صغيره. حلو اهو كده احنا قفلنا الحته اللي ورا اللي احنا لازقين فيها، وبرده احنا لازقين من الجناب من هنا كده ومن قدام. ناخد برده حته شريط لحام كده اهي كده، هنا بعمل حته عشان البورده، عشان هنا في مقاومه عشان ما تسخنش، بلاستيك يسيح اهو، بخرم منها عشان دي كده مقاومه عشان لما تسخن العزل اللي عليها ما يسيحش. فانا خرمته مش عارف باين ولا لا، بس هو تمام. نجيب حته كمان، حته بقى كده كبيره عشان هنلفها، ده كده دور شريط اللحام خلص. نجيب الحته دي هنلفها من اول هنا كده، يعني من اول الحته اللي ورا دي كده اهي لغايه الناحيه التانيه اهي كده تمام. اهم حاجه ما اجيش ناحيه الشحن او الباور، المفروض اللي احنا بقى كده نزينها ونرجع تاني. يلا طبعا نزينها باللزق ده انتوا عارفينه اهو، صور بيه كذا فيديو، يعتبر كل فيديوهاتي باللزق ده تمام. زينا بقى ونرجع اهو كده يا جدعان. بعد ما خلصناها، انا كنت عامل واحده، كنت عامل اتنين يعني، ودي اللي احنا كنا بنعملها بعد ما خلصناها اهي، دول كده اهو. ده بعمل واحده قبل ما نيجي نصور، لو نجحت صور، ما نجحتش خلاص. فنجحت الحمد لله. كده دي واحده تانية اهي بعد ما زيناها تمام. نشحنهم كده هما الاتنين، نرجع لكم تاني. يا جدعان نسيت اقول لكم، ده الريموت اللي هو بتاعها اللي احنا كنا فاكرينه من شويه، هو ده اهو، وشكله وحش قوي، فاحنا هنزينه بالحاجات دي كده، ونبقى برضه عشان نجرب بيه قدامكم. بلاغي كل الناس الاشرار انا لغي غيرنا النشاطات.